عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يزيد ابو صابون، فاعل جمعوي ورئيس جمعية نهضة الزناتة للتنمية والتضامن بمنطقة عين حروده، اقليم المحمديه، جهة الدار البيضاء سطات. حنا اليوم كنحضروا واحد وجبة غداء مدعوين من طرف الفيدرالية الزناتيه للتبوريده. كنشكر السيد الرئيس السيد محمد الضاوي. كذلك كان هناك المجتمع المدني حاضرا، كان هناك بعض الفنانين، كانوا الصربه اللي تبارك الله حضروا مجموعة ديال الصربه اللي 38 صربه، بما فيهم الصربه الحمد لله اللي كانت مميزة وهي ديال النساء اللي هي مشاركة في هذا المهرجان ديال التبوريده ديال زناتة. الحمد لله هي الدورة السابعه، لان كانت الاكراهات ديال كورونا، لانها كانت دورتين. الحمد لله دابا الدورة السابعة اللي ما كانوش بحكم الجائحة ديال كورونا. الحمد لله هذا المهرجان اللي كيعتبر احسن مهرجان على الصعيد الوطني، ربما حتى على الصعيد العربي، لانه كيتميز بواحد المميزات الحمد لله كنسموها عالمية على مستوى فن التبوريده، لان فن التبوريده بمنطقة زناتة هو فن عريق وموروث ثقافي وتقليدي بمنطقة زناتة منذ عهود قديمة اكثر من 200 سنه. الحمد لله تطور بحكم الظروف، يعني بالظروف الحالية الحمد لله اصبح الحمد لله بواحد الحلة جديده. كنشكر السيد الرئيس والسيد محمد الضاوي، كنشكر جميع الاعضاء ديال هذه الفيدرالية ديال التبوريده الزناتيه اللي الحمد لله حنا كنطلب جميع المغاربة يحضروا لهذا المهرجان، الحمد لله اللي تقريبا عنده اسبوع الحمد لله، ولان كل سنة كيتجدد. هذا هو المعروف على هذا المهرجان، لان كيطل على البحر. الميزة ديالو انه على بحر ابالوما، وكيعتبر مهرجان بالوما اللي غنعتبروه حنا ان شاء الله على الصعيد الوطني كمهرجان دولي ان شاء الله، مستقبلا غيكون دولي ان شاء الله. وكنشكروا دائما المجهودات اللي كيبذلوها الاعضاء ديال الفيدراليه، لان منذ اكثر من 3 شهور وهما كيستعدوا على هذا المهرجان، وهذا هو المميز في هذا المهرجان، ولان جهة الدار البيضاء كلها كتجي تحضر، وجميع المناطق في ربوع المملكة كيكونوا حاضرين. ونتمنى ان شاء الله دائما حنا نكونوا متعاونين وكندعموا هذا المهرجان. وشكرا مرة اخرى للفيدراليه الزناتيه للتبوريده.